في البداية لو اشتركت في القناة اضغط على زر الجرس عشان يوصلك تنبيه كل ما انزل فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أسامة إبراهيم من قناة أفضل تحميلات. ازيكم أصحابي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلامة يا رب. دايما تكون أيامكم سعيدة يا رب، ده اللي بتمناه من الدنيا بحالها. آسف جدا على يومين اللي فاتوا في تنزيل فيديوهات على القناة بسبب والله لعبة ليجو مارفل هيروز. اللعبة واجه في قلبها مشكلة، كان المفروض تنزل النهاردة على القناة بس حصل في قلبها مشكلة. اللعبة الشاشة بقت سمرا، فقلت من اللعب من الجهاز أو عايزة جهاز أعلى، فاديتها على الجهاز أخويا كان جهاز أعلى، واللعبة برضو حصل في قلبها نفس المشكلة وما اشتغلتش. فأنا مرضتش أضحك عليكم وأنزلها يعني على القناة، فأنا مرضتش أنزلها بس انتظروها مني قريبا إن شاء الله هتكون اللعبة ديت على القناة. اهم حاجة يعني ما تكونش زعلان مني، ده حاجة بتسعدني انك تكون متابع عندي على القناة وتكون مبسوط وسعيد وانت بتشاهدني على القناة. فاهم حاجة يعني ما تكونش زعلان مني، وانتظر مني ان شاء الله مجموعة العاب رهيبة تنزل على القناة، زي لعبة بيس 2014 على محاكي البيس بي، ولعبة توم بلايدر على محاكي البيس بي، ولعبة جاتا معدلة بمود خرافي. انتظروها مني ان شاء الله قريبا. اهم حاجة النهاردة معانا 5 خدع او مميزات لبرنامج الواتس اب احدث تطبيق. ولو ما شفتش بقية الخدع وطريقة تحميل برنامج الواتس اب اللي احنا بنعمل عليه الشروحات ده، هتظهر لك علامة تعجب دلوقتي فوق الفيديو، تقدر تضغط عليها ثم تنقلك الى قائمة التشغيلات فالباقي جميع الفيديوهات اللي انت ما شفتهاش. اهم حاجة لو انت اول مرة تشاهدنا فلا تبخل علينا باشتراك في القناة او سبسكرايب وتفعيل خاصية الجرس عشان تتوصل معنا بكل جديد. وممكن تتابعنا على الواتساب، انا تحت امركم، او جوجل، انستجرام، فيسبوك، تويتر، بلوجر. دلوقتي لو انتوا عايزين تعملوا زي 2 زي واتس زي ده، اكتبولي في التعليقات وانا انزل لكم شرح ان شاء الله. فنخش على برنامج الواتس، هنضغط على علامة الزائد ثم القلم. هنعمل اول حاجة اللي هي اسمها الرد التلقائي، هنضغط على علامة الزائد برضو. هنا بتقدر لو حد مثلا تحدد، لو اي حد بعت لك نفس الرسالة اللي انت هتكتبها هنا، يعني السلام عليكم، يترد عليها الرد اللي انت هتكتبه، بس احنا نعمل على الرد على كل الرسائل. هنكتب مثلا انا تمام، وبعدين ترسلها بعد سنتين، بعد ما تبعت لك رسالة بسنتين. وبعدين ثم نعملها لا اما عايزة جهة اتصال مجموعة معا، نعملها معا. وهنا بدء يعني التفعيل، فنكتب موافق على الوقت الحالي، والنهاء يعني مثلا نعملها على الساعة 12 ونترك موافق، وبعدين نعمل ضبط ونفعلها الخدمة من فوق هكذا. لو مثلا دخلنا من على الواتس التاني وبعتنا مثلا انت عامل ايه، انا كنت مجربها هكذا، هيتبعت لي لوحدها تلقائي انا تمام. ديت اول ميزة معانا. هندخل على الميزة رقم 2، تحميل سمات. السمات ديت اللي هي شكل المحادثات ذات نفسها كاملة، زي دي كده بتختار انت اي محادثات زي ما انت عايز في الجميع. فهنضغط على كلمة تطبيق المحادثة، شكل المحادثة اللي انت عايزه، وبعدين بتضغط موافق. بعدين هيجيلك يظهر لك بنفس الطريقة دي، بيظهر ان انت بقى متصل او متصل من دقيقة زي ما انت عاوز. دي شكل المحادثة. فعشان نلغيها فبنضغط برضك على علامة القلم، وبعدين نكتب المزيد، نضغط على كلمة المزيد، وبعدين نعمل إعادة تاني، فبيرجع شكل المحادثة زي ما هو الأول. ندخل على ميزة رقم 3، هنضغط على 3 اللي هي مميزات من الإعدادات، مزيد من الإعدادات. نضغط هنا شكل الأيقونة بتاعة التطبيق، فهنا موجود شوية أيقونات جميلة، ممكن تختار أي أيقونة منهم. مثلا لو اخترنا الأيقونة السمراء
سمراء او جميع ايقونات. مثلا نعمل دي، وهنا شكل الصلاحية اللي هي الشرطتين اللي هي متصلة او متصل، فنعملها مثلا اشارة المرور، وده اخفاء الاشعار، وده الايقونة، فايقونة التفعيل من فوق مثلا نعملها الشرط كده. هيطلع برنامج كده، يضطر البرنامج لو انت نقله في صفحة يطلع لك بره. شكل الايقونة اتغيرت وبقت زي اشارة المرور. مثلا لو بعتنا الايقونة دي حمرا يعني وصلت بس هو قافل، صفرا يعني وصلت بس هو ما شاهدهاش، خضرا اللي هو وصلت وشافها. دي الميزة رقم 3. الميزة رقم 4، هنضغط على ال3 نقط ثم نجيب الخصوصية. هنا بتقدر تخفي اللي ظهورك اللي انت متصل، اخفاء اللي انت القراءة اللي انت قرأت الرسالة، اخفاء الاستلام اللي انت استلمت الرسالة، اللي هي جري الكتابة بتخفيها، جري التسجيل اللي تخفيها، إشارة التشغيل بتخفيها برضو. وانتظروا مني ان شاء الله لا ازاي تقدر تعمل الحالة بدل من 30 ثانية تبقى حطها حتى لو 7 دقايق. ان شاء الله انتظروها مني. الميزة رقم 5، نجيب برضو مزيد من الإعدادات وباقي متصل دائما، يعني تعمل نفسك متصل دايما حتى لو خرجت برا الواتساب. ودول كانوا 5 ميزات معانا على الواتساب. يا رب يكون ال5 ميزات عجبوكم، فلو عجبوكم لا تبخل علينا باشتراك في القناة او سبسكرايب وتفعيل خاصية الجرس عشان تتواصل معنا بكل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.